السلام عليكم اخواني واخواتي الكرام على قناة مدونة عرب برو. ان شاء الله في الفيديو ده نشرح مع بعض طريقة عمل جهاز انذار مبتكر للمنزل بتاعنا. الطريقة سهلة وبسيطة، هنستخدم فيها تليفون بسيط زي اللي حضراتكم شايفينه ده. طبعا احنا عملنا فيديو قبل كده عن جهاز انذار يعمل بإصدار صوت عندما يقوم اي شخص بفتح الباب. هسيب لكم رابط الفيديو اسفل الوصف. ان شاء الله الطريقة تعجب حضراتكم. لو انت اول مرة تشوف الفيديو بتاعنا ومش مشترك، اشترك في القناة وفعل زر الجرس علشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة. ولو انت مشترك لا تنسى عمل اعجاب للفيديو، وانتظرونا بعد الفاصل لمتابعة التفاصيل. رجعنا لحضراتكم تاني. طبعا هنحتاج في الطريقة ديت تليفون زي اللي حضراتكم شايفينه ده، يكون بزراير ما يكونش تاتش. وهنحتاج قطعة خشب زي دي وتكون فيها أي حاجة علشان نقدر نثبتها على الحيطة. وهنحتاج أستك من بتاع الفلوس، مسمار بورمة، وهنحتاج سلك، وهنحتاج عصاية من بتاعة الدولسي، وهنحتاج صامولة صغيرة 10، وهنحتاج شيكرتون، وهنحتاج مسدس شمع. نبدأ على بركة الله. أول حاجة نعملها هنجيب التليفون بتاعنا وهنسجل الرقم اللي عاوزين التليفون يتصل بيه في حالة اقتحام المنزل، وليكن هنخليه على رقم 2. هنضغط على رقم 2، بعد كده هنضغط على خيارات ونختار إضافة إلى اسم، ونختار الاسم اللي احنا عاوزين التليفون يرن عليه. بالشكل ده. وبكده نكون سجلنا الرقم اللي احنا عاوزين التليفون يرن عليه. بعد ما سجلنا الرقم على التليفون هنجيب عصاية الدولسي وهنجيب الصامولة بتاعتنا، وهنثبت الصامولة على العصاية بواسطة الشيكرتون. بالشكل ده. بعد ما ثبتنا الصامولة بتاعتنا على العصاية هنجيب الاستيك وهنثبت العصاية على التليفون. هنلف الاستيك علشان نثبتهم مع بعض بالشكل ده. وهنثبت الصامولة بتاعتنا تكون على رقم 2. ده طبعا الرقم اللي احنا خصصنا له رقم التليفون اللي هيرن عليه على طول مباشرة. بعد كده هنثبت العصاية من الجزء اللي فوق بالشيكرتون
بالشكل ده. هنيجي بعد كده نثبت التليفون على الخشبة بتاعتنا أو القاعدة بمسدس الشمع. وهنجيب لاستيك تاني وهنثبتهم برضو الاتنين مع بعض زيادة تأكيد. بالشكل ده. وبكده نكون عملنا جهاز الانذار بتاعنا. هنيجي بعد كده نجيب السلك ده وهنثبته ما بين الصامولة والزرار بتاع التليفون بالشكل ده. طبعا هنثبت الجهاز بتاعنا على الباب من جوه، وهنثبت السلك بتاعنا على الباب من بره. اول ما الباب هيتفتح هيشد السلك بالطريقة دي، هيقوم الجهاز تلقائي بالاتصال بالرقم اللي احنا سجلناه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هنشوف دلوقتي هو بيتصل تلقائي. طبعا هنسجل الرقم بحرامي داخل المنزل او تم اختراق المنزل زي ما انتوا عاوزين. هنجرب تاني علشان نتأكد. هنشد السلك زي ما انتوا شايفين. طريقة سهلة وبسيطة، وإن شاء الله هنجربها عملي دلوقتي. وبكده نكون ثبتنا الجهاز بتاعنا على الباب، وثبتنا السلك في الباب من بره بواسطة مسمار. كده أول الباب ما يتفتح هيسحب السلك من بين الصامولة والزرار، وبالتالي هيقوم الجهاز أو التليفون بالاتصال بالرقم اللي احنا سجلناه عليه. هنجرب مع بعض ونشوف النتيجة بتاعتنا. زي ما حضراتكم شايفين جالنا مكالمة من تم اقتحام المنزل، وبكده هنعرف ان في حد اقتحم المنزل بتاعنا. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا النهاردة. أتمنى يكون الشرح نال إعجاب الجميع. لا تنسوا عمل لايك ومشاركة للفكرة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم جديد الفيديوهات لحظة نزولها على القناة. ولو في أي استفسار أو أي سؤال سيبوهولي تحت في تعليق، وإن شاء الله هرد على حضراتكم. وإلى فيديو قادم أترككم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.